كنت عم بهرب من عالمي لعالم تاني، عالم ما فيه وجع، ما فيه زعل، ما فيه خيبات أمل. هيك كنت مفكرة، هيك خبروني، أنا صدقت، صدقت الكذبة، فتت فيها وعشتها. لا، الكلمة المزبوطة ما عشتها. أنا أقوى من إنه أعلق. بعرف حالي، ما حدا بيعرفني قد ما أنا بعرف حالي. بجرب عادي، وساعة يلي بدي وقف بوقف لحد ما عدت قادر أوقف على إجري. أنا اللي كنت أعرف حالي ما عدت أعرف أنا مين، ولا عاد حدا يعرفني. كنت عم فتش على ناس تتقبلني وتحبني مثل ما أنا، بضعفي، بخجلي، وبشكلي. افتكرت لما الناس رح تتقبلني وتحبني أنا رح أحب حالي. كرهت حالي أكتر، دمرت حالي، اشتقت لحالي. بعدني بتذكر هالنهار كأنه امبارح. كان يوم جمعة وكنت راجع على البيت، ولما فتت بالحي شفتها. تلبكت وخفت مثل كل مرة بعمل لما أشوفها. صرت جرب بعد عيوني حتى ما أطلع فيها. أصلاً ولا مرة قريتني ولا مرة اطلعت فيي. صرت جرب التهي بالتليفون هيك بس ليكون في شي عم بخليني التهي لوقت أوصل لحدها. ولما وصلت لعندها بتفاجأ إنه وسام. حسيت إنه الدنيا مش سايعتني، إنه ولا مرة تخيلت إنها بتعرف اسمي. عيطت لي وحكتني وأخذنا أرقام بعض. حسيت بشعور ما بينوصف، إنه معقول البنت اللي بتعجبني واللي على طول بحلم أحكيها هلأ صارت تعطيني أهمية وتحكيني. بتتذكري اسمي؟ في حدا غيرك اسمه وسام بالحي؟ لا، بس إنه ما كنت بتوقع بصراحة تتذكريه. كنا مع بعض بالمدرسة. مزبوط. كنت سنتين أكبر مني، ما هيك؟ إيه هيك شيء. إيه. كيفك؟ منيحة، أنت؟ منيح. Okay. أكيد أبا عن جد بخبروها كان راكب على فرس حلو كتير، وكان لابس لباس ملوكي. شو هيدا وسام؟ ليش الخزانة كلها صارت على التخت؟ هلا برتبهم. بتطويهم منيح بترجعهم على الخزانة، مش بتكبهم كب. مش عملت لكم خادمة بهالبيت. Okay. لوين ظاهر؟ ظاهر، شو هالأسئلة هلا؟ عم بسألك لوين ظاهر؟ ظاهر مع رفيقتي. مين رفيقتك؟ ما بتعرفيها. ايه بس أنا ما معي أعطيك ولا ليرة، امبارح بعدنا أعطيتك مصاري. ايه بس أنا مش طالب ولا ليرة أصلاً. لكن كيف بدك تروح مشوار مع رفيقتك بلا مصاري؟ لأنه رايحين نقعد أنا ورفقاتها بالبيت. Okay؟ بيت مين؟ بيت رفقاتي. هلا بلا هالأسئلة، في مجال؟ بتطويهم منيح بترجعهم على الخزانة قبل ما تروح لأي مطرح، سمعت؟ أنا وعلى الطريق أكثر من مرة فكرت أرجع وفل. كنت موتر كتير لأن مش عارف بصفتي مين عزمتني. معقول تكون مصاحبة وهيك عزمتني كرفيق بس؟ Hi. Hi. لينا هون؟ وسام ما هيك؟ ايه مزبوط. فوت ما فوت. كنت عم جرب احكيها واتساب. ايه فوت فوت لينا. قربت استقبلتني وبستني على خدي. كانت مبينة كتير حلوة، هي أصلاً حلوة بس كانت طالعة بعد أحلى. عرفتني على كل الموجودين وكانوا كتير لذيذين معي وقراب، جابوا لي بيرة واهتموا فيي، وكانت هيك قعدة كتير مرتبة وكلهم حبوبين. دغري ارتحت لهم وحبيت رفقتهم. صراحة كنت مرتاح كتير، حسيت حالي مع أصحاب بعرفهم من سنين. قطع شي ساعة ساعتين كنا عم ناكل شيبس وبسرات وعم نشرب بيرة، لحد ما حدا من الشباب بيقول صار وقت ال dessert، وبلشوا يهايصوا ويزقفوا. ضحكت وصراحة استغربت إنه هالقد بدها إذا ال dessert بده ينزق. بس لينا هي الوحيدة يلي ما حبت فكرة ال dessert، تلبكت واعترضت على الموضوع وقالت مش هلأ بعدين. مشينا، شو قصتك انت كمان؟ مشي، بس عم بقول لك بعدين. خيي وسام، ما بالك dessert؟ أنا بصراحة مبسوط بالبيرة هلا، بس إذا بدكم أنتوا كلوا. إيه لا، يا بناكل سوا يا بلاها. شادي please خلص. حاج بقى تعملي للزلمة كأنه ولد. وسام أنت فهمت شو يعني dessert ما هيك؟ وفجأة بتجهز طاولة صغيرة وعليها ورق لف، وحدا من الموجودين بيشيل من جيبته شقفة حشيشة كبيرة. هون أنا عرفت شو قصدهم بال dessert، بس ما بدي حدا يشتلق علي إني متوتر أو خايف، فقلت حتى ما يفكروني حدا هبيلة أو معقد، إذا سألوني maximum بقول لهم ما عبالي وبتصرف عادي. لا ميرسي. مجة وحدة يا زلمة. إذا ما عبالك مش ضروري. بلا عادي يعني. ما حدا جبرني أو أصر علي صراحة، بس أنا حسيت حالي غلط إنه إذا البنات وعم تمرق عليهم السيجارة كان بدي حسسهم إني فايت معهم بالجو. قلت بقلبي إنه كلها كم مجة حشيش وشو بده يصير. يا ريت في يرجع الزمن لورا. حبيت رفقتهم، حبيت لينا، حبيت كل شي بتعمله لينا. وسام، وعدتني إنه نطلع منها سوا. رح نطلع. كل يوم أقول هيدي آخر مرة، بس تاني يوم لاقي حالي عم فتش على حيلا حدا ليعطيني حيلا شي. وصلت إني أسرق أهلي، أصحابي، بس حتى أشتري. ويوم اللي ما أقدر أشتري صير أتعاطى حبوب أرخص. آخر همي شو أتعاطى، المهم أتعاطى لحد ما لينا وين؟ ما بعرف، كانت متضايقة. لينا؟ لينا. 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 يا ريت فيي ارجع بالزمن لورا، ما فيي. اللي فيي اعمله اني احلم ببكره احلى. ما تقول سيجارة حشيشة شو بدها تعمل، ما كلها سيجارة حشيشة. كل اصحابي اللي عم يتعالجوا معي هون بأم النور بلشت معهم بهالسيجارة وكملوا على الحبوب وغيرها. صدقني صدقني انه العالم اللي انت فيه اجمل بكتير من العالم اللي بتوعد حالك فيه او اللي بيوعدوك فيه. منه الا وهم، ووهم بشع، نفق اسود وبخوف. صدقني الواقع اجمل بكتير، وانت اجمل بكتير. انت اجمل من هيداك اللي منه انت.